مصيبة مش ترند لو ده صوتك الداخلي. وانا عشت اللي اوحش منه. ما بثقش في حد. بما ان الجمعة اجازة افصلي من كل حاجة واقعدي نحكي مع بعض في شوية نصايح. الناس اللي بتبقى شكلها من بره هادي او بتضحك كتير او تبين لك ان هي ما عندهاش مشكلة، بس دي الاصوات اللي بتصرخ في عقلها، فمهم قوي قوي تفهم هي جت منين. معظم المشاكل والمعاناة النفسية بتيجي من فترة الطفولة. رقم واحد، النقد الفظيع اللي معظمنا سمعه في الطفولة: انت فاشل، صاحبك او ابن خالتك اشطر منك، شعرك اكرت، تخين وفي شلة، وكتير قوي من العبارات اللي فيها نقد. المشكلة بقى في ايه؟ ان الاصوات اللي انت كنت بتسمعها بره دخلت في عقلك وقعدت فيه. يعني حتى لو انت دلوقتي ما عندكش حد بيقولك يا فاشل، مع كل حاجة هتعملها هتلاقي في صوت جوه هو بيصرخ وبيقولك يا فاشل. ولو دلوقتي كل الناس بتقولك ان انت زي القمر وجميلة ومفيش في طيبتك، هتلاقي في صوت جوه عقلك بيقولك ما تصدقهمش، انت مش جميلة ولا حاجة. عندنا طبعا أسطورة السعي ورا الكمال. معظم الأهالي بتبقى عايزة ولادها هي رقم واحد. انت طلعت التاني، ازاي ما طلعتش الاول؟ انت جبت 90 ما جبتش 100 ليه؟ انت اقل من زميلك واقل منه ليه؟ وده حتى لو محصلش من البيت فبيحصل من المدرسة، من الجامعة. انت طلعت لقيت نفسك طول الوقت شخص مضغوط، بتتقارن بغيرك، مهما جريت وحاولت تنجح ما بتوصلش للكمال. مليت بأفكار ومعتقدات سلبية عن نفسك، عن جسمك، عن تفكيرك، عن طموحك. واللي بيكمل على كده الصدمات اللي بتمر بيها طول حياتك، وتلاقي فيه شريط بيمر قدامك فيه كل الأحداث السلبية اللي حصلت لك وكل الكلام اللي يوجع اللي سمعت. المشكلة بقى بالنسبة لي في الترند ده الا تكون الناس اتعودت ان ده الحال الطبيعي، فيبقى الطبيعي بالنسبه لك انك بتعيط وبتعاني. لا، هو ده مش الطبيعي. لو ده صوتك الداخلي فانا بقولك ده مش طبيعي. احنا بشر هنعدي بكل المشاعر، انا عن نفسي بعدي بكل المشاعر، بعيط وبحس بالفشل وبالاحباط و بس وقتها بنبقى محتاجين مساعدة. انت تقدر تساعد نفسك، والمساعدة دي هي نوع من انواع الدعم النفسي لنفسك. اول ما تسمع الصوت المدمر او الصوت اللي مليان افكار سلبية في دماغك، تعرف ان انا في اللحظة دي انا عندي مشكلة. فورقة وقلم يا ست الكل واكتبي الافكار السلبية اللي انت سامعاها في دماغك. ورق خارجي بقى اقعدي اكتبي كل اللي انت حاسة بيه وكل الافكار اللي ليها علاقة بالفكرة السلبية او الافكار اقعدي اكتبي ان شاء الله لو كتبتي 10 ورقات، وبعدين قطعيهم وارميهم. ليه بنعمل كده؟ لان ده تفريغ للمشاعر. انا سمحت لنفسي ان انا ما اكبتش افكاري ومشاعري وان انا اعبر عنها واكتبها. عايزه اقول لكم ان التمرين ده رغم بساطته بس فظيع تحفه. وبعد كده ارجعي تاني للورقه اللي انت كتبتيها في الاول اللي مسجله فيها نقط كده عن الافكار اللي كنتي سامعاها في دماغك، عشان لو فيها معتقدات سلبيه ابدأي اعملي العكس. محتاجين منك ان انت تقدمي الدعم والطبطبه والحنيه لنفسك. يعني مثلا لو كان بيتقالك ان انت مش حلوه، يعني عودي قولي لنفسك كل يوم وفي كل مكان وقدام المرايه قد ايه انت حلوه، غزلي في نفسك عادي. يعني لو مثلا في معتقد سلبي زي انا ضعيفه، مش هقولك يا ستي خشي بقلب جامد وقولي انا اقوى واحده في الدنيا. ممكن تشكري نفسك على المحاولات، تشكري نفسك على الصمود، تشكري نفسك انك كل ما بتقعي بتقومي تاني. قولي لنفسك ان انت واثقه فيها، ان انت عارفه ان هي هتقدر، ان انت عارفه ان هي قد اي تحدي، انه عادي لو احتاجنا مساعده من حد. يعني شجعي نفسك، خليكي في حياتك انت الدعم والسند والطبطبه. مش لازم طول الوقت نقعد نستنى ان ده يحصل من الناس من بره. طب لو ما حصل، لو ما قابلتيش الصحبه ولا الصاحب الجدع، لو ما قابلتيش الزوج الحنين، لو اهلك مش احن ناس عليكي، هنفضل عايشين كده؟ خلي النوت بوك هو صاحبك وانت اقرب حد ليكي، وخصصي لنفسك كل يوم ان شاء الله لو 5 دقايق اكتبي فيها افكارك، اكتبي مشاعرك، فضفضي، اكتبي عن يومك، اكتبي لنفسك رسالة حلوة أو جواب حلو، اكتبي لنفسك جواب حب، اكتبي أكتر صفات بتحبيها في نفسك. اشكري نفسك كل يوم على حاجة حلوة عملتيها، إن شاء الله لو كانت حاجة صغيرة. ده انت لو صحيتي بدري ورحتي الشغل وعملتي أحسن أداء في الشغل، اشكري نفسك، دي إنجاز. لكن بقى هنحط إيدينا على خدنا ونقول يا رب جوزي يقول لي كلام حلو، يا رب اتخطب واتحب عشان أسمع كلام حلو، يا رب صحابي يقولوا لي معرفش إيه، يا رب حد يجيب لي هدية، يا رب حد. لا، لا، احنا نبدأ بنفسنا. انتي اول خطوة في حب نفسك اصلا. يعني انتي حضرتك لو ما قدمتيش لنفسك الحب مستنية الناس من بره يقدموه، ابدأي بس بنفسك وقدمي لنفسك الدعم والحب والطبطبة. وما نقعدش نألف في اللي فات. كفاية كفاية. الحزن كده كده هيجي، والصدمات كده كده هتيجي، والتحديات مالية البلد، فما تجلبهاش بقى. انتي الدنيا مش ناقصة. كل ما تبقي قادرة تستمتعي بنعمة ربنا على الهدوء، على الأمان، على السلام، على ان عندك بيت دافي، او حتى لو عندك ديون بس ربنا مقدرك ان انت واقفه على رجليكي وبتشتغلي وبتحاولي تسديه،
والله العظيم كل دي نِعَم. تعرفي بقى منين إن أنتِ اتحسنتِ وإن كل الهري ده جاب نتيجة؟ أنا أقول لِك، لمّا صوتِك الداخلي يتغيّر، فتبقى الحاجات اللي أنتِ بتكتبيها لنفسِك كل يوم أو بتقوليها لنفسِك تبدأ تبقى موجودة أوتوماتيك في عقلِك، يحصل لِك برمجة مختلفة. فمثلًا لو أنتِ قُلتِ لنفسِك يا غبية، تلاقي صوت جوّه عقلِك اشتغل وقال لِك لأ معلش، أنا ما يتقالش عليَّ غبية، قومي بينا نحاول تاني، أنتِ عملتِ اللي عليكِ، أنتِ كنتِ قدّها. ما كانش في إيدِك حاجة وما عملتيهاش، فتلاقي إن ده صوت جوّه. وحياة ربنا أنا أول مرّة كنت أسمع الأصوات الإيجابية دي في عقلي كنت خايفة، اللي هو أنا اتلبست والّا إيه، أنا مش متعودة على كده. فنلخّص كل اللي فات، كلنا يا ست الكل مرّينا بتحديات وبأزمات، فإحنا دلوقتي هنركّز على إن إزاي نحل ده وإزاي نكون أحسن. ولو جرّبتِ كل ده بس ما حسيتيش بنتيجة حقيقية، بل بالعكس اكتشفتِ إن أنتِ جواكِ مواقف كتير صعبة، أفكار ومشاعر أكبر من إن أنتِ تقدري تحلّيها بشوية تمارين أو شوية كلام حلو لنفسِك أو دعم أو كده، مش عيب خالص ومش صعب خالص إن أنتِ تروحي لحد متخصص نفسي يساعدِك. أرجوكِ، أرجوكِ ما تستسلميش وما تتعوديش على الحال السلبي ده، وروحي لحد يقدّم لِك المساعدة. ونفس النصيحة دي حابة أقولها لأي شخص هو أصلًا ما قدرش يبدأ بالتمارين دي. أنت فكرة إن أنت مش قادر تقدّم لنفسك أبسط طرق الدعم معناها إن المشكلة جواك كبيرة، فحرام إن أنت تأجّلها أكتر من كده، وروح لحد يساعدك. قبل ما أقفل الفيديو وكفاية حكاوي لحد كده، عايزة أقول نصيحة أخيرة، في علاج مهم جدًا، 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 أنا خلّيته للآخر لإن ختامها مسك. فأنا بافكّر نفسي وبافكّركم اجري على باب ربنا، بأي حاجة تقدر عليها أول ما تحس بالحزن أو بالضغط النفسي أو بالكبت أو يقابلك أي تحدي كبير. صلاة، قرآن، أذكار، تسبيح، والإطعام والصدقات فيها سحر رهيب. بس يا ست الكل حذاري، حذاري نخلط الأوراق ببعضها. يعني مش معنى إن أنا باصلّي وملتزمة أو جريت على باب ربنا إن أنا أنسى إن في حاجة اسمها علم، وإن في وسايل تقدر تساعدني في المشكلة اللي أنا فيها دلوقتي. المشكلة النفسية لا تقل أهمية نهائي عن المشكلة الجسدية، بل وساعات في ناس مشكلتهم النفسية بتأثّر عليهم وبتوجعهم أضعاف المشكلة الجسدية. يعني لو أنا بطني بتوجعني وبتتقطّع من الوجع أكيد هاجري على الدكتور، والدكتور هيكتب لي روشتة، وهاروح أصرف الروشتة من الصيدلية، ولو كتب لي أشعة هاروح أعملها، ولو تحاليل هاروح أعملها، وهاسمع كلام الدكتور وهامشي وراه. ده بالضبط اللي إحنا بنعمله في المشكلة النفسية اللي لا تقل أهمية ووجع عن المشكلة الجسدية. أصلًا الوجع النفسي ممكن جدًا يوقّف لك حياتك زي بالضبط الوجع الجسدي. الحل إيه؟ اللي يقدر يساعد نفسه يساعدها، واللي حالته ما تسمحش إن هو يقدّم الدعم لنفسه يروح للدكتور. ده ما لهوش أي علاقة ولا يتعارض تمامًا مع الدين أو مع إن أنا متدين أو ملتزم بالعبادة. جمعة مباركة عليكم.